يا هلا وسهلا فيكم في أكبر قناة سياحية يوتيوبية أحسائية وثقت معالم الأحساء وحياة الناس بعدد التقارير. اليوم تقريري عن شاطئ جديد تابع لأمانة الأحساء، ألا وهو شاطئ سلوى وكورنيشها الجديد. يقع كورنيش شاطئ سلوى على الخليج العربي ويبتعد عن الأحساء 160 كيلو متر جنوبا. تم افتتاحه في نصف 2018 ميلادية. يبلغ إجمالي مساحة المسطحات الخضراء 40 تصحيح متر وليس كيلو متر. ما شاء الله دورات مياه 5 ستار جديدة ما شاء الله، وفي دورات مياه خاصة كبيرة لذوي الاحتياجات الخاصة. يا سلام، مواقف سيارات على مد البصر. ما شاء الله المكان نظيف وعمال النظافة منتشرين في كل مكان، يعطيهم العافية. كل حال صديق كويس؟ الحمد لله. المظلات السابقة اللي شفتوها هي مظلات على مسطحات خضراء، وفي أيضا مظلات رملية على ساحل البحر مباشرة مثل هذا النوع. رافقني في هذه الرحلة الجميلة الشاعر النابط الأحسائي علي بوعويس. سؤالي: ما رأيك في شاطئ سلوى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كورنيش بحر سلوى الصراحة مكان يبهر، فيه جميع الخدمات موجودة، والفضل يعود للجهات القائمة على هذا الصرح العظيم. يعطيك العافية، ولا أنسى أني أشكرك على القهوة الجميلة اللي فيها يميزها ريحة الهيل الجميل. بما أنك شاعر، عطني بيتين في شاطئ سلوى. في العافية القهوة إن شاء الله. أهم شيء إن عجبتك. وقبل لا ابتدي في الأبيات أحب أشكر سناب يوتيوب واحة الأحساء القام عليه أستاذي وأخي عقيل. طبعا الأبيات أقول فيها: يا الله يا عالم بما كان ويكون، يا عالم اللي بسروره خفية، سحر العيون جمال الطبيعة والروح المسية، يلي تسمعوني تعالوا لا تخلون، فيه العلاج وحضوركم فعالية، مكان للي يوصفونه بيتعبون، في راحة النفس
وفيه الجاذبية، فيه راحة النفس وفيه الجاذبية. وسلامتكم. في الحقيقة شاطئ جميل وهادي يستحق الزيارة، وأشكر كل من قام وعمل في هذا الشاطئ من جهات حكومية. ولا تنسون الاشتراك في يوتيوب واحة الأحساء، وفي أمان الله. يا الله يا عالم بما كان ويكون، يا عالم اللي بسروره خفية، في كورنيش بحر سلوى سحر العيون، جمال الطبيعة والروح المسية. اسمعوني تعالوا لا تخلون، فيه العلاج وحضوركم فعالية، مكان للي يوصفونه يتعبون، فيه راحة النفس وفيه جاذبية، فيه راحة النفس وفيه جاذبية. وسلامتكم.